كي يهز العلوش ما يجيبش 10 كيلو، ال 10 كيلو يطلع ب 50,000. واذا كانوا يحبوا يتكلموا خليه يتكلموا على روحهم. نبداو بالواحد بالواحد واعطينا الاسوام باش اللي يتفرج يعطينا ياخذ فكره. نبداو بالواحد، هذايا قداش سومه؟ 1100. اللي راسه ابيض هذايا قداش؟ هاني وهذا. هذا. هذه يكون نفس السوم هذه. كلهم ثلاثة نفس. هذه خرج فلوسك عبي تو. 1100 عبي تو. هذا 8 ونص، نعاودوا نذكروا، هذا 8 ونص. هذا قداه؟ 1150 هذاك. 1150. هذا هذاك؟ 1050. 1050. اللي بجنبه هذاك؟ هذايا 1300 هذاك. 1300. اللي جاك هذاك قداش؟ هذا 1100. 1100. اللي وراك راسه اكحل؟ هذا 1350. 1350. واللي من بعد، ورينا اللي من بعد، أعطيني. نفس السلعه، نفس هذول هم شفتهم. نفس السلعه. صورتها من معناتها الاسوام لهنا في المتناول الجميع، حتى ال calibre باهيه. شكرا، ان شاء الله ربي يجريها على سلاح وان شاء الله تونس الكل تعيد. لا يا سيدي، تونس في خير والحمد لله. الحمد لله. فلاح، منين جيتنا اليوم؟ وسلاتية. من الوسلاتية. العلالش بصفة عامة تونسي يشكي، قال لك العلوش غالي، الفلاح غلى علينا السنة. شوفي اختي، بالنسبة للمواد الرزق، بالنسبة للفلاح راهو معذور من ناحية العلف ومن ناحية برشا حوايج، فهمتني؟ احنا ما نستغرضوش في المواطن التونسي، ماذا بينا هو ب1,400,000 خليه ياخذ 1,200,000. ما فماش مراقبة على العلف. شكاره الشعير كانت ب 10,000، 9000 فرنك، تو تمشي لشكاره الشعير اقل حاجة 120 دينار. كيف اندرى الفلاح البكمه هذيك يوكلها ولا يخليها بلاش؟ يلزم يوكلها. احنا العلوش من قدك نولي قدك اش يكبر. بالعلفة. يقول لك ربي عطى خير وسنة والحشيش ما شاء الله. خيرات عنا السب من الوسلاتية وانت جاي لتونس لهنا، خيرات ربي السب ما شاء الله، الشعير موجود، القمح موجود، كل شيء موجود، لكن بعد يخزنوه تمشي معناها ربي عطاه خيره وتولي شكارة القمح هذيك كانت مثلا ترجع ب 50,000، لا تولي ب 150 دينار، ما ثماش مراقبة. هذيك نحكيو على تونسي ماهوش يشوف في غادي، تونسي يشوف في ربي عطاه خير وفما الحشيش، ياكل العلوش الحشيش بلاش. لا لا لا، مش ما كل ما هي بقعة فيها الحشيش. ساعات المطر تصب في تونس وما تصبش في القروان، ما تصبش في الوسلاتية، ما تصبش في كذا، يتلز مثلا الفلاح واللي ياخذ العلفه خاطر المطر ما تعش ربي خير وغادي. اكيد هذا شيء معروف، تمشي اليمين واليسار كان بقدر الله ربي نجم يمطرها لهنا وما يمطرهاش في بلاد اخرى. لكن بالاسوام لهنا في فوشانا ما شاء الله، تو برشا كلونات امس هاي الناس بتاعي غادي كيلا. اسوام علوش الوسلاتيه من المنتج للمستهلك. نبداو بالواحد بالواحد، هذايا قداش سومو اللي حط عليه يديك؟ هذا يا اختي احنا ال client جانا امس، هذا في سوق اخر البركوس هذاك قال لك بزوز واربعه. انت قداش عندك؟ احنا نبيعوا فيه ب 1850. ما شاء الله، ب 1850. هزوا الاسواق اخرى، البركوس هذاك اللي ورتوك هزوا الاسواق اخرى واخرج به لبرا، ينجموا ياخذوا من عندي يعني ب 1850 ولا 1900 ويهز يبيعوا. هز يبيعوا. ب 2000، معناها بزوز واربعه، 1600. 1600. هزوا لبرا في تسمى كان 1800، 1750، ما شاء الله. هما اسوام البيوع مش موسم. ثلاثية. احنا ناس فلاح رب وحدنا ما شاء الله. لا نسال خاطر ساعات يعطيوني سوم ومن بعد يقول لي هذايا مش سوم البيوع، هذايا موسم. الكعبة ذيك 1850. هذايا سوم البيوع. سوم البيوع نتاعي. سوم البيوع نتاعك. هذايا قداش؟ 1700. 1700. 1700. الكلهم ولاد سنة ولا ما شاء فيهم اللي عاملين العام؟ ما شاء الله، تاع سنة. نتاع السنه. ما شاء الله. باهي، هذايا اللي اقل. هذا يمشي بيه سوق اخر. نعاودوا نذكروا بسومو، هذاك قداش؟ 1700 كي. 1700. هذايا قداش؟ هذا يا اختي 1850. هذا 18 و50. جيب فلوسك هز علوشك تو. تو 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 oui تو. هاك الصغير اللي يصوم فيه الراجل قداه؟ هذا. هذا يا خويا 1250. 1250. جيب هزو تو. فلوسك هز علوشك تو، فلوسك معاه الكاميون. قال لك قداش فيه من كيلو؟ هز برا وخرج بيه برا ذي، طيب حكم 1450. هاني نعطي في سومي عاش خويا، نعطي في سومي، نحكي مع الصحفيين وانت مش عندي bascule هنا مش نوزل لك فيه 1250، فهمت اختي؟ هذايا الكبير قداش؟ هذا يا اختي زوز 100، يبيعوا فيه بزوز واربعه، بزوز وخمسه. هذا زوز و100. زوز 100 ستة. وهذايا اللي جاي، هذايا قلنا 16. هذايا 16. 16، اللي بجنبه هذاك؟ هذايا زوز 100. 200 كيفو. الصغير اللي بجنب المتوسط هذاك، اللي المتوسط اللي بجنبه هذاك؟ هذايا 15 و50، ما شاء الله، هون هاي. اجا نشوفوا، نزيدوا ندوروا مغاديكا. عندك الصغير العلوش اللي راسه اكحل مغاديكا بكل اصغر. انا هو اختي. اللي راسه اكحل بحذا الراجل. المغادي بكل، هذاك اللي قعدت بوجهه لهنا، هذاك 14 و50. 14 و50، باهي. اجا نزيدوا ناخذوا فكره. الاكحل هذاك اي. هاي مش المغادي بكل. ايواش، هذوما مباعين، المقامرين مباعين؟ مباعين، خاطر ال client ات راضيين بالسوم تاع الوساتيه، واحنا ناس فلاحه، يرشم نتاعو في نهار قبل العيد بنهارين يجي يهز نتاعو. يجي يهز خاطر متاعو. مشى اللي خدام مشى راضي. مشى راضي، مشى فرحان. بالسوم، راضي بالسوم. اكيد، ما دام راضي الشراء. بالسوم، ما يعطيش العربون ويخلي البركوس عنا. اكيد. نشوفوا اللي مغاديك الصغار، صغار قداش عندك؟ بين قداش وقداش الأسواق؟ حتى من 1250، 1300، نمشوا 1250. اقل علوش 1250، واكثر علوش قداش؟ اخرج به المحمدية هذايا، اخرج به المحمديه، 10 كيلو، اخرج به المحمدية هذايا يقول لك 1450، احنا 1250. 1250. اختي، راضيين بها من الاسواق تاعنا، الحمد لله. انت تشوف الشاري راضي، عاجبينه الاسوام، كي يشوف الحمد رحبة لله، الحمد لله. تشوف الاسوام معقولة وعاديه، معناتها ما تحسش الاسوام غالية على تونسي اليوم. اختي، احنا راضيين بالوضع هذاك، وتشوفنا احنا كيفاش لازقاع في الليل وبيت السرق وبيت كذا، ونعانيو احنا في الجزائر كيفاش بيتين البر، ويعلم بينك الربي، ما يعذروكش. اسمعني اسمعني، التونسي كل ما يقرب العيد باش يتغشش اكثر. اجا نقول لك، التونسي كل ما باش يقرب العيد ومش باش يشري علوش باش يتغشش اكثر، خاطر يلقى السوم ما يقابلش مكتوبه. donc انت تقول معذور خاطر صرفت، وهو زاد معذور خاطر هذاك دخله. المواطن التونسي يمشي للجزار يحط له كل لحم علوش فيه 4 كيلو، يقول له 55 دينار. اش بو ما تشكوش من الجزار؟ شكون اللي ريتو شري تونسي؟ يخرجوا للجزار. اللحم اليوم في تونس الى من استطاع اليه سبيلا، رانا نحكيو. نخرج اني تويك للجزار وقول له حط لي كيلو لحم علوش، يحط له فيه لي قدك 55 دينار. علاش مشى؟ ما يمشيش. انت احسب روحك مواطن. تفضل. جيت تسوم وتشري، تشري هذا تشري 1250. هذه ب 1250. لا لا، تشري انت 1250. تدخلوا علوش تقاوموا حتى. ما هو زرك تكلموا كلام معقول هذا، فهمت؟ يعطوا سوم معقول. هذا قداش باش لحم صافي هذا؟ هذه تو صورت لهنا وصورت عند الراجل غادي كيلو، وتهز البركوس هذاك وهذاك هاي شاف الاسواق. مش معقول، اسوام خياليه، اسوام خياليه، مش معقول، مش مطابق لبعض. 10 كيلو لحم عندنا مليون 250. مش نفرحوا بيه بحاجة هذيك، معنا احنا على رحمه الوالدين. كما قال لك، معناتها نعاودوا نسالوا السؤال كما قال لك هو، انت لو كان جيت مواطن تونسي معناتها ماشي للرحبه باش تشري، الاسوام كي نعطيك انا الاسوام هكايا، انت تشوفها معقوله، تشوفها عاديه؟ حتى احنا معذورين، معذورين احنا زاد علف وتعب وكذا. فما فلاحة كي نسالوهم يقول لي والله كي نعطيهم السوم نحسوا غالي، لكن هذاك اذا كان هو يشك على مكتوبة واني زاد خاسر فلوسي وعلف ويعلم به ربي، اذا كان تحب نبيعوا له 100,000. لا، ما قالكش 100,000. هاك الساعة تولي يضحك هو. هذا عالف، يا ربي عليه تكلمك. قداش؟ ما نتغشوش على بعضنا، لا. لاباس والحمد لله، احنا من حقه وانت من حقك راهو. السوم تاع الوسلاتيه، الفلاح الوسلاتيه، الحمد لله، الحمد لله وشكرا، اسوامنا طيبه، سامتها لك والحمد لله، انت normal. الحمد لله. راضية بيه وقلت باهي. انت تبيع فيهم، عارف روحك كلفتك وعارف روحك شنو صرفت. شنو كلفتي وشنو مصروفي وشنو تعبي وشنو كذا. واضح، وهو اللي باش يشري يعرف دخله ويعرف الكل، ما نتغشوش على بعضنا. اني هذا ما اختي بكري شوية بال الصباح وبال تويكا، هذا ما 40 دينار خرجوا، 40 دينار خرجوا صباح بالا وتويكا بالا، هذا ما 40 دينار. اسمعني، انت مشيت رحبات اخرين درت العملية بالتليفونات كلموا بعضهم، الاسوام ما يخدموا بها بالتليفونات مع بعض. احنا كي شفنا برشا بلايص اخرين لاحظنا انه لهنا ارخص راهو الاسوام. لا، ما ثماش رخص. اقل الاسوام. والله لا. ولا درتها الكلنا. نقول لك انا. لا سامحني، تو زوز ملايك يخلص زخرج يشري بها العلوش ويقعد. ثم واحد يخصص ملايين هو. ايه مالي، وين شكون اللي يخلص؟ ما قبلش تونسي الاسوام. شكرا، يعطيك الصحه، وان شاء الله ربي يجيب لكم القسم. مقبولة ومرحبا بهم في كل وقت. احنا حتى كي نرو انسان ناقص 50,000 ولا 40,000 ولا كذا نعطيه. نساعدوه. نساعدوه، ما عم خلي يعيط على روحه. شكرا شكرا. الاسوام التونسي ما قبلهاش اليوم. اي ما هو مكتوب تو انسان فهمتي يخلص في 700,000 يجي يسوم في علوش ب2 ملايين، شنو يمشي يزيد يعمل عليه كريدي باش ياخذ فهمتي علوش؟ يقول لك فما علوش نتاع ارخص، كل واحد يشري لقدير وقدره. تو علوش يسوى 1200، تاخذ انت في بلاصة تاخذ 1200، هذاك ما فيش حتى 4 كيلو لحم. العلوش الصغير اللي لاحظناه انه العلوش الصغير يكلف اللحم اغلى من اللي تاخذه علوش كبير. يكلف الصغير ديما اغلى. ب 63. فهمتي؟ اما 27 الصغير قداش هذاك تحطوا ميزان، ترى ها ناخذ من عنده بالميزان. ما يبيعوش بالميزان، الفلاح يقول لك انا ما نبيعش بالميزان. فما نقاط بيع تمشي لها تشري بالميزان موجودين، فما اللي شكون يشارك. تو كي انا ناخذ نخلص في 500,000 ولا 700,000، شو يجيبوا لي علوش ونغلب يا سيدي ناخذ 2 ملايين، وتو كي تشوف فيها ما قل علوش يقول لك 1600 1700. بالله عايش بنتك كيف واحدة بركة ماشي. هذوما في الرحبه. لحظه. الفلاح ولا اثنين والبقية قشار من غير ما تضيع رقم. تشوف الاكثرية كل ما قشار. او فما حاجة اخرى. شنو اللي فما؟ ال 500 والواحد كله في خير وقدره والملايين، اما العلوش اللي قال عليه هو ب 1500 نتاع 700 عام نول. وين عام ناول والسنة زاد فما. 500 600 لبرا تي كوفر ولا لا، ولكن فما حاجة اخرى بالعين ما يعرفها حتى هو زوالي، كي يهز العلوش ما يجيبش 10 كيلو، ال 10 كيلو يطلع 150,000. واذا كان يحبوا يتكلموا خليه يتكلموا على راحته، ما خلوش الدنيا سنة صعبة بالمطر. خيرة ربي في. هو واحد توا شهرين العلوش ياكل. قدام client قال له رانا ما علفوش راهو من الحشيش، يحمد ربك من الحشيش. والله بس احمد ربي يقول الحمد لله. ما لا كان جاء في التاريخ العلفه. نقول لك حاجه، وفي تونس وما ناس ضد حتى واحد وما ناس سياسيين، الفراولة 6000 وطماطم 6000، هذا كيفاش هذه كيفاش ما يوليش ب 20000؟ الواحد هو هم من شيره وامهم من شيره وكل واحد من شيره، باش نخدم ما هزوا حوايجي. الاسوام هاي ب2 مليون وانت ماشي. 2 ملايين وانت ماشي؟ ايه. وين ماشي؟ حتى 700 800 2 مليون 800 700، هاو حتى علوش توريتها قد العلوش هذيك، العلوش السفر هذيك قلت لك ب 1100 1200. 1100 12. 10 كيلو على 3 كيلو فيش هو. علاش واحد يحط بسكوله بفلوس وبسكوله لحم؟ ودي ما عاش كلها تجار. ما انا حكيت لك البارح الوضعية هذه، باش نحكي لك تو. اي واحد يقول لك راني فلاح بتصدق حتى واحد، حتى بالك ما صدق يقول لك فلاح، خاطر توا ريت شات فلاح ولا يشروا فيها. يشروا فيها. يشروا فيها شاريين بالفلوس. تو اي واحد يولي تقول له راك شاريها، ويشروا فيها بالرشوه، ويشروا فيها بالمكشوف وقدام التلفز. اي كل شيء تو بالرشوة تشرى، كل شيء تشرى بالرشوه، ما حد شيء. اي واحد يعلم يقول يعلم شيء. الاسوام من رحبه لرحبه تتبدل ولا هي بيدها؟ نفس السوق كلها، ما هيش نفس الاسوام كلها. هاك البارح. الاسوام. ما البارح ما قاعد شفت الاسوام، لقيت لها نفس الاسوام ولا كيف كيف؟ صارت لي مرخوفه لهنا ليه؟ مع عباد عاد خايف مع الشيري، عاد تو ياخذ علوش قد كيكة يقول لك هو عنده 10 في العيلة ولا 7 ولا 8 في العيلة تكفيه. يحطهم مشوي ويقعد. هذه ما شواش باش يشم الريحة برك. واحد ياكل واحد يشم الريحة. ما يشم الريحة برك، هو اكيد لك يشم الريحة برك. يذوب فوق اللحم، فوق الفحم. على شيء. يذوب تحت السكينة. يذوب تحت السكينة والسطور. يمشي معناتها. هذه ما ثمش يا ودي يرحم والديك، هذه زوالي سنة الله يقدر خير. معناتها هما يبداو يشوفوا اللحم وهو يقول يا ناري على فلوسي. زوالي يشمك ولا بس عليه يشوي. هكاك. الولد ياكل والبي يتلحق في قلبه. البي يقول فلوسي قاعدة تتشوي، يا ناري على فلوسي. خلص. يشرب في القازوزه كيكة ما غير حتى اللحم، لا يشرب في القازوزه ويشم في ريحه المشوي يقول اياها اللي شبعت الحمد لله. الحمد لله. هيك هو ولا مش يقول بالله والله. مش حركة، ما فماش بيع وشراء كالعادة. كانت الدولة تحركت جابت حتى 4 ولا 5000 علوش من برا، كانت الاسواق كانت تركح، كان اللي عنده علوش ب2 ملايين ولا يبيعوا بمليون 1.5 مليون، الزوال ينجم يعاين. سامحني ريتو الدولة. تاع تو كان يجيبوا علالش وراس ولدي نتاع 2 و200 تاخذوا ب1.5 مليون وهو رابح. كان جابت الدولة 4000 ولا 5000 علوش من برا كانت الاسواق. كان تعدل السوق تنقص الاسواق. حياتي تعدل الاسواق تتعدل، ما دخلت 4 ولا 5000 علوش من برا، شنو ثم علوش اسمعني خلينا نطيح الاسواق، كيف ما ثمش علوش، شنو عندي علوش. القشار اللي يشري يولي خاب، هو كان يحب يربح بالعلوش 300 400 يولي حتى 50 غير بركة رجع فلوس. قداش يربح في العلوش حسب تقريب؟ حسب تقريب ريتو ثم من مليون ل 800 ل 700 ألف، أقل علوش مش يلقى فيه 500 ألف. 500 ألف ربح. هذه أقل علوش. هذه العلوش الصغير تاع 500. والزوالي يتفرج ويتشلحت. لا، الزوالي ما عندوش، سامحني، ثم زوالي كاري وصغار باش ياخذ علوش 2 ملايين ولا 3 ملايين، ثماش. ابزر العلوش اللي اقل على قدر 3 كيلو 5 كيلو، حط 5 كيلو باش ياخذ مليون ونص. 5 كيلو مليون ونص قداه كيلو. تشروا على العلوش هذايا، هذا من هنا ذريب بكل هاي جازيكم تتعشوا بيه هذاك. هذاك يتشري علوش كبير وهذاك يتشري للمشوي. ايوه تسمع. هذاك سومو قداه، هذاك عامل التالي، هذاك تاخذ ب 300. هذاك عوامل تالي العباد تشريه للمشوي. ياخذ لك علوش كبير نتاع وهذاك ياخذه مشوي. هذاك العلوش العيد نحجوا والاخر نشويه. صح. ما تحسبش الحاج. عسلامة يا حاج. 800 هذاك. قال لك قول لك قداه هذاك، تو يقول لك 300، انت يقول لك 800 هذاك. قداش من؟ انت 800. انت تقول هيك مش نقول. ايش قولك في الاسوام؟ الاسوام الواحد يعمل جوانح ويطير، مش ما يقعدش غير ما يشعر يجنح، يفرفط يطير. يفرفط. الاسوام التونسي ما يلقاش باش ياكل قد ما خبز حتى يابس هكاك شاح. خلي مش ياخذ علوش ب 18 ولا ب2 ملايين باش ياخذ منين ما يجيب؟ تعمل في دوره تشوف تاخذ في قد شهر اذا بقد 700 ولا 600 الف شهر كامل يقعد يباتي شهر كامل 700 ولا 600 هذا به باش يحطها. خرج خرج شيء ما ينتاج، شيء ما ينتاجش ولا شيء ما ينتاج. شيء التونسي ما قبلش الاسوام غليت برشا على عام ناول. انا عام ناول وانا وليت عام ناول وانا عيطت عام ناول. عيط وسنة ان شاء الله. لا ما نظنش. ما تظنش. ما عنديش باش، ما عنديش، عندي 8 في العائلة باش ناخذ وكاري باش تاخذ. 8 ما يخدموش، مازالوا صغار. والله فيهم حتى من معاق حاشاك قاعد راقد في الدار. هاي. في الرحبة وتقول شنو هو الحل؟ لينا وليك ربي. على ربي. نعم. على ربي. أنا مخلينا على المولى سبحانه. الأسوام تحسها ياسر بعيدة على مكتوب التونسي. بعيدة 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 كما يبعد الشيطان على البشر. كل يوم كي تروح شو يقولوا لك وقتاش العلوش ولا صابرين ولا؟ كل واحد هم من شيره وامهم من شيره وكل واحد من شيره باش نخدم ما هزوا حوايجي. هما يقول لك هات العلوش ولا كل يوم يعرضوا وين باب العلوش، زاد الجيران خذوا العلوش باب وين العلوش. غادي وين الطامة اول جار يشري علوش الحومه كلها. علوش البارح شديني باب وقتاش تجي العلوش، يشوف علوش في التلفزيون نتاع عادي حتى في قناة مصر ولا في قناة باب خذ لي واحد كيما هكا مش ناخذ هنا. تقول لهم؟ يقول ما مش معيد، قلت ما عنديش، قلت كان تينو بربي كان بربي تو يجي واحد. مش قداش عامل budget انت العلوش ولا ماكش قاري حساب؟ ما عنديش حتى حساب، ما عنديش حتى دور مش ناخذ بيه علوش. انت حتى علوش ب 500 ما عنديش باش ناخذ علوش. ما عندوش. هو بطال ومكسور، ريتو عندي بلاكه. لطف عليك. وخمسة صغار وما اي شيء وما العزوز وماء وضوء وكرا. ما ثماش. يجيك ريتو يجيك صغار يعرضوك يتجاروا. ابابا وين العلوش؟ كل يوم يسالوا على العلوش. او فلان خذا العلوش. وين؟ منين بيجيبوا العلوش؟ باش تمشي تفك تسرق. إيه ما نوصلوش غادي. صحيت اي هذاك. اي واحد كيشوف صغار ويعرضوك هيك باش مش يعمل. بالعكس. شنو الاحساس وانت داخل الدار وخايف لا يسالوك؟ الاحساس ريتو حتى كي يعطوا لي عشاء ما عادش ناكل العشاء. يعرضوك الصغار كيتجروا ونهو العلوش. انت كان عندك شيء باش تمشي تعشي ça y est stop. خاطرك يوجعك وتقول مانيش قادر نجيب علوش لاولادي. ريتو مش قادر من قدر ربي ça y est ça y est العلوش 2.5 وثلاثة وحتى مليون ما ثماش. ياك تشوف حتى خدم ما ثمش. وزيد الفلاح شعلت الدنيا، انت يعرضوك صغارك يتجروا بابا ونهو العلوش مش تحكي معاه. حتى بمكان عندك باش تعشى ما عادش تعشى. ça y est stop حبس كل شيء يحبس. ربي يجريها على صلاح. شكرا. كان هو المراة ولا بويا ولا امه عادي تو نشري حتى كبير يصبر. نجيب حتى فروجات نذبحوا عادي ما يقلقنيش حتى شيء. حتى ناخذ طرف اللحم تاع دجاج ابيض مزرعة ما يقلقنيش. الصغار بيشوف جاره. حتى اللحم الزازار مش قادر عليه. الكيلو ب 70000، ومادام العلوش ب 3 ملايين زازار باش مش يبيعوا اقل حساب يقول لك 80 90 دينار. هذا في صورة ما كان لقيت بلاصة عند الزازار ولقيت لها فلوس. لكن باش تلقي بلاصة عند الزازار، لكن باش تلقي علوش بفراح باش تشتريه، لكن باش تلقي ليه فلوسه، لكن باش تلقي حتى شيء. الزازار باهي باش ياخذ علوش الزازار بزوز ونص ولا ثلاثة، باش باش يبيعوا المواد. هي باش يبيعوا له اقل حساب الكيلو ب 100 ب 80 دينار ب 90 دينار. ماشي ويطلع السوم. وهذا بصورة ما كان لقيته بالمقعد الزازار تو بالتقييد بالكراسه. ويمشي تو نقول لك ما عنديش اخويا، انا ما ناخذش علوش، اك تغزر في العلوش غالي. راهو سايين عندي كعبات معينين راني قايتهم، كان ثم حاجة فاضلة تو نكلمك، باش تقعد تستنى الزازار باش يكلمك. عيد على قد فلوسك تشري، على قد فلوسك. وفلوسك تجيبها علوشه؟ والله وقت ايش نقول لك، بصراحة الناس مضامه شوية. مضامه شوية ولا برشا؟ شوية. وانت مضام شوية ولا برشا؟ الحمد لله، الواحد ديما يحمد ربي، هذا عيد فهمني، ولا الانسان فهمني قد ما يعيش فهمني، كل وقت ووقته. لقيت علوش خذيت ولا ما زلت؟ والله انا خذيت وجبت واحد معايا صاحبي باش ينشي، هاي ب 19 وبزوز ملايين. قداش خذيته انت؟ 19 و50. 19 و50 باهي مال. هي واحد عنده عائلة يعلم بها ربي سبحانه فهمني، وعيد عيد عيد لازم نشري على لا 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 عيد سنة، يعني بنادم باش يشريها يشريها. اللي يقدر يشري ما يحرمش روحه وما يحرمش عيلته. اي بنادم هذه الانسان فهمني، ولا هو امكانياته، لا كان لاباس لاباس، لا كان هكاك وبرا راهو ربي سبحانه غفور رحيم. شريت 19 و50 العلوش سنة ما تحسوش غالي شوية والا سوم مناسب عادي؟ غالي غالي، وتنجم تقول فهمني ولا اشتراها قشاره، قشاره هو اللي هازين فيها الحكاية. 1950. انت بينك وبين روحك كي تغزر له تقول هذا نتاع قداش؟ نتاع 17. نتاع 17 اقل حاجة. عادي. كيلو لحم قداش متكلف؟ قداش متكلف كيلو اللحم؟ 100000. 100000 كيلو اللحم يتكلف، اللي يشري من هنا كيلو اللحم يتكلف عليه 100000. وعند الزازار؟ الزازار هو يبيع فيه ب 75 80000. ما قالوا القشار مش وبياي، القشار ارحم العيادي، عليا بطاق ولا ريت القشار ارحم العياد، القشار يجيك يسومها فيها كل انت قداش هذه مش تتكلف لك 25 كعب، يجي يشدك 500000، يمدك 30 مليون، يشدك 500000، اطلع انت يحسبها مثلا 500000 على الراس، كل راس شدك عليه 20 30000، يجيك العياد قداش هذا معلم هذا 1450، هاي ناخذ ب 1100 نطايشوا نايف اللي طايشوا خليزو كنار بالرسمي 13 عايد 13 يهز علوش. اللي قاعد بجنبه هذاك ما شاء الله اللي وراه منه هذاك 18 يهز علوشو. يهز علوشو. اسوام نتاع بيوع هذايا مش مسام فيهم. مش لا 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 اسوام، لا اسوام تاع مش نتاع بيوع، تاع حشاك الواحد مش خالص. وزيد يجيك الشاريه. يا سيدي نحكوا على القشار، ما قالوا القشار مش وبياي، القشار ارحم العيادي، عليا بطاق ولا ريت القشار ارحم العيد، القشار يجيك يسومها فيها كل انت قداش هذه مش تتكلف لك 25 كعب، يجي يشدك 500000، يمدك 30 مليون، يشدك 500000، اطلع انت يحسبها مثلا 500000 على الراس، كل راس شدك عليه 20 30000، يجيك العياد قداش هذا معلم هذا 1450، هاي ناخذ ب 1100 نطايشوا نايف اللي تروت، طايشوا خليزو كنار بالرسمي. ما تتغشش على حاجك، ما تغش غير شيء واحد ينطق. ما اللي ما عاشش وما شافش وما كل واحد يرى روحه، كل التونسي يقول لك انا ما نخلصش، انا كي نخلص 700000، واحد تو قال لي انا ما عنديش، عندي 5 صغار كل يوم يحبوا علوش العيد، وانا قداش عندي بطال. طلعوك ثم هاوي يهزوا يحطوا ثم ويسايبوا يطايشوا على توليدي. شنو هي ذي تحية ربي العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كي جاي يذبح في ولده لا تاجر لا قشر. الساحي لا ناقش لحد شيء. زاسو ما زاسوش تحية رب العالمين زاد 20 ولا زاد 50 مع الفلاح ولا مع القشار هز عايد استحمد رب. انت تساعد وتنقص وترحم. لا بتاقوا لا مساعدهم اكثر من مغاتي. ساعدهم اكثر من اكثر من ها وجاني تو واحد زوز ريتي هذاك فاش سمي فيه على بتاقوا لا انت حضرت عليه راك عادتي على التلفزة. هذا ب 14 ونص وهذا ب 16. قداش قال نهزها ماشي؟ قداش قال لك نهز؟ كان يوافقوا الرجال هذه الكل السميح. قداش قال لي هذول؟ هذول قال لي زوز وسبعة. قال لك زوز وسبعة. يحب يهزهم الزوز وسبعة. هذا ب 13. شنو جاوبتوا؟ قلت له واش تريد تربح؟ نعبيها في الكهرباء نروح بيها، قلت شريت ترب. يعني ما تنجم فما حركة، فما بيع وشراء، فما عباد تشري تهز في العلوش. ثم عباد مستقنعه وتراعي تشري، ثم عباد ما تحب تشري مشاكل، تحب ما يعيدش، مش يعيد راه ما يحب يشريك مشكل. معناتها فما عباد تحب تشري علوش وعباد تحب تشري مشاكل. صحيتي يجي يسومك تحت الارض من اللوط، كان مشي يحسك ساقيك. كان يمشي قد سومو هذاك نادر. ما ندقدقش قول. لا دقدقش حق. هاي بيع، هاي قداش تبيعوا هذاك؟ انا قلت لك 16. من الاخر 16. لا مش من الاخر. قداش تنقص؟ نقص له 20 30 الف خالي يعيد. حق الكاريه، حق الكاريه. هاي ما يسيلش، حق سكت القازوز وحق القرضه وحق الفحم باش يشوي. سلمك يعيشك. من جيتنا؟ من السرس. اوه من السرس. علوش السرس وينو؟ علوش السرس هام ثلاثة كعبات مازال. هاو مازالوا ثلاثة كعبات. باع روحوا علوش السرس سنة. روح. قداش قعدوا هذوما؟ ايش عطينا الاسوام عم صالح جاي؟ قداش هذوما اسوامهم عم صالح؟ هذاك ب 13 وهذايا ب 14. والكبير؟ وكبير هانو ب 17 ونص. معناتها تكملهم وتروح اول واحد. حي. خليهم الكل وتروح. خليهم ونروح مالاش. كلهم رخصوا وبيعوا. رخصنا على العلفه اللي طالعه علينا، العلف هي اللي طالعه. علاش تبيعوا وعلاش نقعدوا؟ يلا غالي. كل واحد وزهرة وكل واحد وقسمه. كل واحد وقسمه. اي. اما الكل فرتوم العلوش. الكل فرتوم راه ما ثماش شكون طالع على اخوه، كل واحد. ماكش تساعد اكثر انت كي يجيو يسموك تعرف تبيع وتشري وتساعد خير. ناول خلاصي. يخلصك تبيع. خلصت نبيع. كلهم يقولوا نخلص نبيع. لا خلصت نبيع. يخلصك توا ذوكم قلت لي 12 وقداش؟ 12 12 و13 و13 و17 ونص. و17 ونص. 12 و13 و17 ونص. هذوما بيع سوم بيوع. مناسب بالكدا. سوم هز علوش. فيهم تاع النقل المشي والجي وتعب فيه حوايج قليل، هكا هو. هكا هو. هكا هو. ان شاء الله الناس الكل تعيط. تعبين وخايفين وخليك هيك. علاش الواحد يبيع ويحب يخرج يروح؟ قالوا لي في الليل العباد تجي تحب تفك علوش بالسيف. ثم موجودة. باتوا فايقين. باتوا قاعدين للصباح. ولا للصباح. التونسي يحب يفك علوش ومش خاطر يحب يغور، لكن القاس ما يقابلش مكتوبة ويحب يعيد وصغيراته تطلب في العلوش. شنو الله اعلم. تو انت شهرية التونسي قداش حسب تقريبك قداش شهري؟ باش تشري مبيع. صالح. مبيع. مبيعين الثلاثة هاي تحب هكا. يا عم صالح سيب شركة في الكاميونة ويروح للسرس. نعم. يسألوك توا اللي يجي يشري يقول لك هذا العلوش منين ولا؟ يسأل ويقول لك منين ومنين البلاصة ويثبتوا ديما يثبتوا. ديما يثبتوا ويخافوا من اللي ياكل الخبز ويخافوا من. ثم ناس توكل ثم بلايص توكل الخبز. ثم بلايص توكل الخبز، السرس ما يوكلوش الخبز. لا ما نوكلوش. السرس ما توكلش. هان العلف، ها راح يشوف العلفه، تحب نوريك العلفه نوريك. صادق كلمتك سيف يا عم صالح. راهو تعبين كان في العلف نحن، الاكثرية العلف. معناتها السنة يرخص العلف العلم جاي نلقاو العلوش بلاش. صعيب ياسر. جملة. صعيب ياسر. حتى كي ترخص العلفه. يمكن العام الجاي تلقيه هذايا بزوز ونص. معناتها نفرحوا رواحنا. غلط انت. وكي ترخص العلفه. زوز و200. زوز و200. عم صالح. حتى كي ترخص العلفه العلوش باش يغلى؟ يغلى مالا شنو؟ ولا مش يقعد رخيص. سامحني. عم صالح. قال لي ب 17 ونص. وهو مبيع. قلت لي مازال. لا مبيعين ها مقمرين مبيعين. مقمرين. اي مبيعين. هذايا مازال مش مقمر. لا مولاها وتو يجيه تو كلمني بالتليفون البارح. ما نشريهوش انا معناتها. لا ما عادش نبيعو، عطيت كلمة. عطيت الكلمة للراجل ما عادش نتراجع. ها قال لك بيع لنا بيع. مبيع يهديكم ربي. خليه يتباع. ماهوش مقمر يا عم صالح. بعته ب 17 ونص. هاي تحبك؟ تو زوز ملايين قلت لي. اي ما هما حبوا يسهروا بالعاني، وقلت لهم 2 ملايين و200. صار انت تهرب فيهم معناها؟ اي، خلينا ان شاء الله معناتها وليت تتهرب في الكليونات، ما عادش تلوج عليهم. ما عادش نلوج، ناس ارتحت تو، كملت. تو باش تروح تجيب لنا سلعه اخرى ولا كهو؟ ثم هاي السلعة هاي جاية شوية اخر. جاية السلعه؟ اي، جاية شوية اخر تو تجي. شنو لقيت علوش ولا مازلت؟ نار نار تشعل. نار تشعل. صدقني. نار تشعل فيش؟ في الاسوام ياسر غالي. ياسر غالي. عينك كبيرة انت مال. لا لا، مش عيني كبيرة، الناس القلالة يعلم بها ربي، الناس كلها فهمتني ولا تعاني. شكون هو اللي يسوي في عامل يومي يسوي في مليون ونص ولا 2 ملايين؟ ولا كلهم جماعة CNSS فهمتني ولا مليون 900 700 800، ضوء وماء وزبلة وخروبة ومكتب وتيد وبرا، هذه كل منين مش كفوز؟ انا لا اله الا الله. التونسي حار، يا ويلو يفرح ويعيد، يا ويلو مكتوب وما يقدرش. التونسي normalement السنة كارنا ما نعيدوش جملة، حتى واحد ما يعيد، فماشي ما ينظرون بعين الرحمة، وفماشي العباد متحنى على بعضها، وفماش ما الدولة تخزر الناس القلالة فهمتني. أكثر من هذا ما نجم نقول لك حتى شيء. عمناول بقد خديتو العلوش؟ عمناول خديته 900 دينار. ونفس علوشك نتاع عمناول قداش لقيتو سنة في الرحمة؟ لقيته ب 1600. double. double 1600، كلمة راهي 1600، 1600 ما فيش 15 كيلو لحم ولا 12 كيلو لحم. قداش تكلف الكيلو؟ 200,000. هذا بلاش ما يعيدش خير. توا انت تعمل في دوره وتشوف الاسوام وتقول ما نعيدش خير. هذا هو، انا واحد من الناس ما نكذبش عليك، اذا ماني باش نعيد مش نتسلف ما تسماش ضحية، باش نتدين ما كيف كيف ما تسماش ضحية. فما اللي يمشيو للزازار. يمشيو للزازار شنو معناها؟ ياخذوا اللحم بالكيلو، معناتها ياخذوا شوية لحم. ناخذ شوية لحم خير من نتدين، او ربي يعلم اللي انا ايش عندي واش ما عنديش فهمتني، خير من نتدين. والسمعية هي فهمتني ولا كيفاش يقولوا فيها، عاد بلاش خير. تقول هكا بلاش خير. ربي يخزر لنا بعين الرحمة كهو. ربي ينظر لنا بعين الرحمة. عسلامة، شنو الأسوام؟ درت خذيت فكرة؟ والله شو نقول لك، عمناول خذيته ب1,020,000، جيت تو نسأل فيه خوه بالضبط قال لي ب1500. 500. واحد شهريته مليون وش باش يعمل؟ زايد 500,000، سماح وكا. السماح، انت تقول السماح. الصغيرات كي تروح للدار وينو العلوش؟ وقتاش العلوش؟ او جارنا جابوا داروا فيها تبعبع كي الديار يدخل لها العلوش وبدا صوت تبعبيع يدور. والله نقول ما نعيدش، اما نهار العيد نعرف روحي باش صغاري ونهار واحد كيفاش باش يعمل الواحد. توا تصبر روحك، لكن تقول نهار العيد نهار الوحله. واحد وحله، يشوف العباد تعايد وهو ما يعايدش، واحد ياخذ في مليون شهريا منين باش يجيب يكملهم؟ وعليه اللي تصوموا نار. غالي برشا حسيتو. غالي، سميح هكا مش لازم واحد هكا. لازم يقول لك الفلاح، يقول لك التونسي يتيح ويتكربس ويجي يشري العلوش، انا احنا نعرفوا اللي هو باش يتباع. هي عارفين اللي عنده، هذوكم اللي عندهم يشروا، واللي ما عندوش ليه كان ربي وكا.